في حقيقة مهمة لازم نكون متأكدين منها. مصر لو كانت بلد ضعيفة كانت اتكلت في كل اللي بيحصل ده. إنما بقى في حكاية تانية لازم نتوقف عندها. من 10 سنين ومصر بتنوع في مصادر السلاح بتاعها. مصر بنت قواعد على مدى ال10 سنين. في نفس التوقيت كانت هناك جماعات ولجان إلكترونية ومنصات تستهدف مصر تحت سؤال واحد: مصر بتشتري كل ده ليه؟ ربنا سبحانه وتعالى بيقول: الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. زي ما مطلوب الإطعام، أيضا مطلوب الأمان من الخوف. شريف عارف مصر، صفحات يقلبها معكم الكاتب الصحفي شريف عارف.